شوفوها تسوي اشكال اللي تريدوها انتو، كلش حلوة. تعالي نشتري ما يمشي. شوفوها كلش كبيرة. شوف. شوفوا طلعت راح تاخذها. تعالي نفوت هنا. لا، يا احنا جايين بمول بوليفارد. وين احنا هيفين؟ بمول بوليفارد. علي صوتك. بوليفارد. ها، السلام عليكم. يلا بير بير. لا، ما عندك كلام. إلا عجبتها هاي الإضاءة بعد دبدوب، إلا بقدك هذا الدبدوب شلون نشيله؟ ها؟ شوف الباربي. زنق. زي ماما عندي فكرة. لا، هاي الفنان. هاي. وين إلا؟ شو تريدين إلا؟ Ne yazıyor lan bunda? Fiyat bile yazmıyor. شوف هالقد قديم. راح اشتري لك هذا، بس اذا شفتك بعد ملهية بحبك. يقول لها راح اشتري لك هذا. شنو شو تريد هيفين؟ هيفين شو تريدين؟ تعالي شو تريد؟ احنا بكركوك ان شاء الله طالعين اليوم اخر يوم احنا بالعراق، يم ام هيفين وما قصرت وما اعرف شعور، ما اعرف شنو، بس كلش يعني قلقه. ان شاء الله نوصل بخير وسلامه يا رب. وهاي إلى فهسه شنو، طالعين هسه مثل ما قلت لكم الاربيل. طيارتي الساعة 5 الفجر، كلش هواية يعني، ما أدري ما انتبهت على الوقت من حجزت. أني حجزت مو يوسف، فالوقت شوية مو ذاك الوقت، بس يلا ب8 الصبح احنا ان شاء الله نوصل تركيا. فهسه شنو راح اخذكم وياي شوية اشوفكم الصور، شنو اشوفكم السفرية مالتنا. ان شاء الله نوصل بخير وسلامه. وهاي هيفين زعلانة وتبكي، هم تريد تسافر ويانا وهم تريدنا نبقى يمها. تجين ويانا؟ اوه قامت تبكي، اذا ما تبكي راح ابكيها. تشوفين نفسك باليوتيوب هسه. okay، اشوفكم استاذ يوسف هسه دا يسوي لي الفيزا. ليش يوسف ليش؟ سويت الفيزا قبل شهر. سوى الفيزا من كنا بتركيا، بس طلعت غلط بالمواليد، فهسه دا يسوي. سويتها هم طلع نفس الغلط. وهم رجعت سويت النوب. يعني هسه هاي الثالث مرة. احنا الفيزا لين عندنا اقامه على السريع تصير الفيزا بالتليفون. انطيني جزداني لا انساه. شوفوا احنا هسه ب Dream City، هذا المجمع كلش حلو. شوفوا هناك قعدات، وهذا النيشة قعدات هم كلش حلوة. والله اني من جيت ذيك الجية ما ادري هيك قعدات حلوة بأربيل. يلا الى اكلي. طبعا الى شنو جاعت؟ قالت لها اكل برجر. الا راح توقع. وهذا يوسف يحكي ويا امه، والى قاعد تاكل برجر. ماما. هاي شو يا بابا مو؟ شوفوا عيني ست إلى راح شكلت شاخذت. مبين طيب. اوقفوا مو هيك يا روحي، نزلي جوا يوسفك مش هي. احكي لنا طيب لولا. ما عجبها. هذا آخر مرة أفتح الكاميرا بالعراق. هاي شوفوا احنا وين. لا هسه حاليا ماما صوريني. احنا بس نعبر ذيك بعد ما يصير العراق. صوريني ماما. ها. هلا. هاي شوفوا المغادرون. يلا استاذ يوسف ان شاء الله نوصل بالسلامة يا رب. هاي ست ملك. يوسف تعبتي يا روحي؟ اي. طبعا صار لنا ساعة أني وملك هنا قاعدين. وهاي ست ملك. ملك بلش الدم التركي يطلع. ها إلا؟ اي. طلع الدم التركي مالتك؟ اي. اليوم النصر، فات واحد دا يبيع علم، وإلا اخذ علم. احب العلم. تحبين العلم مالتك؟ اي. Tarihinin önemli dönüm noktaları arasında. شوفوا طبعا هاي احتفالات Ordu ve milletin شنو يوسف ilk شكو؟ var olma mücadelesinin meyvesi. Zafer Bayramı. 30 Ağustos ile kabuğundan çıkacak olan Türk ها halkı يوم النصر yaklaşık اي bir yıl sonra على مود يوم النصر. هو صار 30 بهيك Ağustos'un تاريخ. ilk kutlama töreni 30 Ağustos Atatürk 1924'te Dumlupınar'da gerçekleşiyor. Yani انتصر şeyde- على Zaferin منو؟ Mimar Gazi Paşa'nın Samsun'a katılımıyla çıktı. yapılan bu törende hem büyük zafer Ondan kutlanıyor sonra hem de şehit olan askerler حرب ويا Tören sırasında en son konuşmacı olarak kürsüye çıkan Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın yaptığı konuşma ise büyük zaferin önemini bir kez daha gösteriyor. يعني ربح على الروس. 30 Ağustos zaferi Türk tarihinin en önemli dönüm noktasıdır. Ulusal tarihimiz çok büyük parlak zaferlerle dolu. Ama Türk ulusunun burada kazandığı zafer kadar kesin sonuçlu yalnız bizim tarihimizde değil. طبعا dünya هاي tarihinin بالحرب yeni bir العالمية akım الأولى örnekte kesin انه هم etkili bir meydan يوم savaşı النصر hakkında. يعتبروه. Besbelli ki شوفوا شلون genç Türkiye محتفلين. Cumhuriyeti'nin temeli وهاي burada تركيا. sağlamlaştırıldı, ölümsüz yaşayışı burada taçlandırıldı. يلا جانا. Buyursunlar. Herkese iyi akşamlar. Bu anlamlı günde biz de çok kısa önemli bir bilgi vereceğiz sizlere. Şimdi bizler İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'nden geliyoruz. Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nden. Biliyorsunuz ki uyuşturucu madde konusu şu an dünyanın da Türkiye'nin de evrensel bir sorunu haline geldi. Hepimizin صار لهم ساعة ويمشون وبعد يجون. مو طبيعي ناس اكو.